بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أيها الإخوة والأخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع كلمتنا اليوم العلم ومتطلباته. لقد رفع الإسلام مكانة العلم رفعا لا يمكن فوقه، فيكفي دلالة على ما أولى الإسلام من العناية العظمى والاهتمام الأكبر أن أول آية نزلت في غار حراء على سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كانت تحث على القراءة وتذكر أداة تقييد العلم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. فللعلم في الإسلام مكانة ليست في أي ديانة ولا ملة ولا أمة. فالعلم في نظر الإسلام ليس مجرد حشو الرؤوس بالمعلومات، مهما تكن قيمة هذه المعلومات من جلالة القدر في موضوعها أو في طريقة ثبوتها. حتى العلم المقتبس من طريق النبوة الذي هو العلم الأعلى لا يكفي فيه محض اكتسابه وتحصيله، بل لا بد لصاحب العلم من الالتزام بالقيم الخلقية التي يفرضها العلم على أهله، والتي جعلتهم أهلا لأن يكونوا خلفاء الأنبياء. وهنا اليوم نتحدث عن أبرز هذه الفضائل التي يجب أن يتخلق بها أهل العلم. الأول، الشعور بالمسؤولية. وأولى هذه القيم الشعور بالمسؤولية أمام الله سبحانه وتعالى. فالعلماء ورثة الأنبياء، ولا رتبة أعلى من رتبة النبوة، ولا درجة أعظم من درجة الوارثين لهذه الرتبة. وعلى قدر المنزلة تكون المسؤولية. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: لن تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن 4 خصال: عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه، وعن ماله من أين اكتسبه، وفيما أنفقه، وعن علمه ماذا عمل به. رواه البزار والطبراني بإسناد صحيح. وكلما اتسعت دائرة علم الإنسان عظمت مسؤوليته، فليس من علم مسألة كمن علم 10 أو 100. وكما أن من كثر ماله كثر حسابه، وطال سؤاله، وعسر جوابه، فكذلك من كثر علمه واستبحرت معارفه كانت مسؤوليته أكبر وتبعته أثقل. فهو مسؤول عن علمه من عدة جوانب،
مسؤول عن صيانته وحفظه حتى يبقى، ومسؤول عن تعميقه وتحقيقه حتى يرقى، ومسؤول عن العمل به حتى يثمر، ومسؤول عن تعليمه لمن يطلبه حتى يزكو، ومسؤول عن بثه ونشره حتى يعم نفعه، ومسؤول عن إعداد من يرثه ويحمله حتى يدوم اتصال حلقاته، وقبل ذلك كله مسؤول عن إخلاصه في علمه لله سبحانه وتعالى حتى يقبله منه. وثانيا الأمانة العلمية. ومن أخلاقيات العلم الأمانة، فهي من لوازم الإيمان، ولا إيمان لمن لا أمانة له. قال الله سبحانه وتعالى في وصف المؤمنين: والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. كما أن الخيانة من لوازم النفاق، فمن آيات المنافق البارزة أنه إذا اؤتمن خان. متفق عليه. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم قال: تناصحوا في العلم، فإن خيانة أحدكم في علمه أشد من خيانته في ماله، وإن الله سائلكم يوم القيامة. رواه الطبراني. ومن أمانة العلم أن ينسب القول لمن قاله، والفكرة لصاحبها، ولا يستفيد من الغير ثم يسند الفضل إلى نفسه، فإن هذا لون من السرقة وضرب من الغش والتزوير. ومن أمانة العلم أن يقف الإنسان عندما يعلم، وأن يقول لما لا يعلم لا أعلم، فليس في العلم خجل ولا كبرياء، وأن يتقبل أي حقيقة أو فائدة علمية تأتيه ولو على يد من هو أقل منه علما أو أصغر سنا أو أدنى منه منزلة. وحسبه أن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم سئل أمام الملأ من الناس عن الساعة، فقال بصريح العبارة: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. وذلك في حديث جبرائيل المشهور: أما من أفتى بغير علم أو أشار على من يستشيره بغير ما يعتقده فقد خان الأمانة واستحق من الله العقوبة. وفي الحديث: من أفتي بغير علم كان اسمه على من أفتاه، ومن أشار على أخيه بأمر يعلم أن الرشد في غيره فقد خانه. رواه أبو داود والحاكم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. وثالثا، ومن أخلاق العلماء التواضع، فالعالم الحق لا يركبه الغرور ولا يستبد به العجب، لأنه يدرك بيقين أن العلم بحر لا شطآن له ولا يصل أحد إلى قراره. وصدق الله العظيم إذ يقول: وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. وأكثر الناس ادعاء للعلم والمعرفة هم أنصاف المتعلمين، وأشباههم الذين لا يعرفون من العلم
إلا القشور دون اللباب والسطوح دون الأعماق. وأما من اتسع أفقه وعمق إدراكه فهو يكتشف مع كل حقيقة جديدة أنه يجهل أكثر مما يعلم، وأن العلم أكبر من أن يحاط به. وكفى بهذا الاعتراف علما. يقول الإمام الشافعي رحمه الله: كلما أدبني الدهر أراني نقص عقلي، أو أراني ازددت علما زادني علمي بجهلي. فقد جاء في الحديث ذم أولئك المدعين المغرورين المنتفخين بما قرأوا أو حصلوا من علم، ولو كانوا علماء حقا لعرفوا قدر أنفسهم، وأنهم لم يؤتوا من العلم إلا قليلا، بل أقل من القليل. عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: يظهر الإسلام حتى تختلف التجار في البحر، وحتى تخوض الخيل في سبيل الله، ثم يظهر قوم يقرؤون القرآن يقولون: من أقرأ منا، من أعلم منا، من أفقه منا. ثم قال لأصحابه: هل في أولئك من خير؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: أولئك منكم من هذه الأمة، أولئك هم وقود النار. رواه الطبراني. وإذا رزق العالم التواضع وقف عند حده وأنصف غيره وعرف له حقه، ولم يتطاول على الناس بالأداء الباطل. روى أبو عمر ابن عبد الرحمن عن إمام دار الهجرة مالك بن أنس قال: لما حج أبو جعفر المنصور دعاني فدخلت عليه فحدثته وسأل فأجبته، فقال: إني قد عزمت أن آمر بكتبك هذه التي وضعتها، يعني الموطأ، فتنسخ نسخا، ثم أبعث إلى كل مصر من أمصار المسلمين منها نسخة، وآمرهم أن يعلموا بما فيها لا يتعدوها إلى غيرها، ويدعوا ما سوى ذلك من هذا العلم المحدث. فإني رأيت أصل هذا العلم رواية أهل المدينة وعلمهم. قال: فقلت: يا أمير المؤمنين لا تفعل، فإن الناس قد سبقت إليهم أقاويل وسمعوا أحاديث ورووا روايات، وأخذ كل قوم بما سبق إليهم وعملوا به ودانوا به من اختلاف الناس أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وغيرهم، وإن ردهم عما اعتقدوه شديد، فدع الناس وما هم عليه، وما اختار كل بلد لأنفسهم. فقال أبو جعفر: لعمري لو طاوعني على ذلك لأمرت به. قال أبو عمر بعد ذكر هذه القصة: وهذا غاية في الإنصاف لمن فهم. وهذه القصة مذكورة في جامع بيان العلم. أيها الإخوة والأخوات، هذه نبذة من القيم الخلقية
والمتطلبات للعلم التي قدمناها إليكم، وسوف نقدم بقية هذه الكلمة إن شاء الله في الأسبوع القادم. ندعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لما فيه رضاه، آمين يا رب العالمين. والصلاة والسلام على النبي الكريم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.